بويا انت بطل، انت كارثة بويا. بويا انا دوم اسولف قدام جماعتي، اقول لهم عنده ابو سبع ما يخاف من اكبر واحد، اكبر راس طماطه يسوي زلاطه. بويا انت علم، انت كل شيء كلاشي، انت شمعة، انت الحبيب، انت الطبيب، انت كل شيء تريده يصير. بويا انت كارثة، انت ما تنوصف، انا ما اصدق عندي ابو مثلك، انت بطل. اقول لك ان فقراتي من الكذب، اسكت ما تنظر. عارف بها بيك. اسكت اسكت فارة. اقول لك راح اصير لك سفارة وارجع لك على السنة، خوش متهم كانك. الو. يلا بويا اريدك سمع، هسه بدت بطولات، هسه بدت. تعي ولا تعي تعي منا، تعي تعي تعي، وين رحتي؟ راح اكبها، راح اكبها منا، راح اكبها منا. اخ يا يابا، شنو السالفة؟ هاي وين راحت الفارة؟ شنو هاي؟ هيا بويا كضيتها كضيتها، هيا الفارة بويا، انت تدور لهاي؟ ايه سلام، دور دور الهجي هي اللي اريدها، صار لك ساعة المكان ما تاكلها. بويا انت هاي شو يسمونها، فارة؟ لو تمساح؟ ما فهم شيء من عندك لحد الان، ما تفهمني؟ اسكت فضحتنا، ما تميز بين الفارة والتمساح. يراد لك دورة تدخل فيها ابني، لما تصير سبع مثل ابوك تطلع بطل، حالك حال الواجب حتى تتباهى بالعشيرة مالتك، على مود تصير سبع لنا. ها بويا شو ذاك فار كبير؟ فهمني شنو ذاك الضخم ذاك السافط هناك؟ ها؟ هاي شنو هاي؟ هذا فار نوع خاص بابا، هو الكبير هذا ما يتحصل الا بالمناسبات والاعياد، تقدر تسرقه وتعضه وتاكله، بس لا تخاف، انا ابوك بطل ما اخاف من اكبر واحد. وهاي شيء بسيطة، راح تصير على والدي والدي لك هسه، انتظروا شوف ايش راح اسوي. يلا. مع الاسف شنو هاي؟ شلون ربطنا؟ ها بويا شنو السالفة؟ ما قدرت لهذا الفار؟ خسيت فشلتني بويا. اسكت لك اسكت اسكت، هذا احكي ضرر على الوالد ووالدينك، بس ثاني ناس شو يجيك شو راح اصبر لك ابو عشيرته، صدق كذب. تعال لك تعال تعال يوم على الوالد ووالدك اليوم. هاي شنو هاي؟ ايه بويا ايه، دق يا ابويا بوصله، ابوي البطل، دق يا ابوي دق. يا يابا. مع الاسف اي والله ابويا، مع الاسف فشلتنا فشلتنا قدامك. شيله الكيس حاطه لراسك شيله. بويا ما اقدر افتح هالشي الكيس، استحي لان انت فشلتنا، ما تقدر تقتل لك فاره، شنو السالفة؟ شيل الكيس لك، فضحتنا قدام الوادم، شو يقولون لنا الناس؟ ابوك ما يقدر؟ مو انا ابوك السبع وتباهى بيا قدام جماعتك، بس يلا على والدي والدينك. وينه؟ هسه حصل ابو عشيرته جايك، والله العلم ابو عمله ابو عشيرته. يلا هالشنو هسه الفار هذا؟ خلينا نحرك. شنو هاي؟ صدق كذب. بويا شنو اللبسه هذا؟ شكلك يضحك بي، ما تفهمني بالله؟ ابني هذا درع لبسه بالمعارك والاشتباكات قبل لا تصير انت، وراح استلف هسه وجه وقته. يلا روح الله وياك، بالتوفيق ان شاء الله. يلا شنو هاي؟ ها؟ شنو هاي؟ ها بويا ليش رجعت؟ فهمني شنو السالفة؟ ما ادري، طق بنجر عندي ورجعت، ما ادري شنو الفيلم، فهمني. بويا انت شنو رجلين الغريبة هاي وراك الملحة؟ ها شنو هاي؟ بويا شنو تلعب البويا ابويا؟ شنو الفيلم؟ تعال. يا يابا ظهري راح. شنو هاي؟ بويا ترى الاسد، بويا تانيني جايك على السريع هسه، والله عن والدي والدي هذا الاسد بتاكل ابوي، ادى ابوي بالنعال، ادى ادى. اخ ولك ولك ظهري، اخ ولك على ابوك ولك، اخ والله على ابوك. بويا سلامتك بويا، طلعت عدل ما بيك شيء، جايك على السريع هسه. ولك اقف لا يهد ابوي ولك هده هده. ابوي الحمد لله على السلامة، شلون صرت؟ بويا انت ايش بيك خبيث؟ هدي اعصابك، صير هادي ابني، حباب صير هادي، انا احل المشكلة كلها والطلايب، احنا جاهزين. هذا وين راح؟ بويا ذاك يا ذاك يا ذاك يا الفار. ولك هذا مو فار، كنغر ولك. يلا. ها شنو هذا وين راح؟ ها ها بويا منا منا. اقول لك ها شوف هاي قرعة طلعت من ورا السوالف التعبانة. تعال لك تعال، هذا وين راح؟ صدق كذب. ايه هذا التمام، والله اليوم احصل ابو عشيرتك كل يوم. يلا انطلاق. ابا. يا يابا شنو هاي؟ في قصة صاروخ. بويا. هاي وين انت؟ بويا، بويا السبع. هاي شنو هاي؟ ها بويا، هاي شنو ملفلف؟ الحمد لله على السلامة بويا، شنو الفيلم؟ فهمني شلون صرت؟ ها، يلا، انتهت السالفة.